زويننا زوين مركز السعادة منطقة فلسطين للتراث الشعبي تحت شعار تراثنا رمز وصالة. لايك وشير وسبسكرايب يلا نحن في مركز السعادة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير. هو الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور. الذي خلق سبع سماوات طباقا ما ترى في خلق الرحمن تفاوت فارجع البصر هل ترى القبور ثم ارجع البصر كرتين ينقلب إليك البصر خاسئا وهو حسير. ولقد زينا السماء الدنيا بمصابيح وجعلناها رجوما للشياطين وأعتدنا لهم عذاب السعير. أنا ريما وخالي محمد غير نقرأ لكم سورة الفاتحة. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. صدق الله العظيم. السلام عليكم. أنا كرام سأقرأ سورة القارعة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. القارعة ما القارعة وما أدراك ما القارعة يوم يكون الناس كالفراش المبثوث وتكون الجبال كالعهن المنفوش. فأما من ثقلت موازينه فهو في عيشة راضية. أما من خفت موازينه فأمه هاوية. وما أدراك ما هي نار حامية. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفر إنه كان توابا. تبت يدا أبي لهب وتب ما أغنى عنه ماله وما كسب سيصلى نارا ذات لهب. مرحبا في دولة مركز السعادة. فدائي يا أرض الجدود بعزمي والنار يبركان داري وأشرق دمي صعدت الجبال وخذت النضال فقهرت المحال حطمت القيود. فدائي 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 يا أرضي يا أرض الجدود. فدائي يا أرضي يا أرض الجدود بعزمي ونار يا بركان داري وأشواق دمي لأرضي وداري.
Subscribe